انت ما تعيد النعجه، ما تعيد الرخله، ما تعيد هذا ما يكفيش. لا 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 لا. بصح هما داروها بيحافظوا على السلالة. هي حافظوا على السلالة بصح ما يكفيش. ما كاينش الخدمة تاعو، راه فيها تعب، هذا راه فيها تعب بزاف. والراعي تاعو راه غالي، كل شيء بالدراهم، الماء بالدراهم، ال transport بالدراهم، اللي مقابل بالدراهم، الماكلة بالدراهم. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.